بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا باب علمك وباب فضلك ورحمتك وفضلك يا ارحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما الموضوع عندنا الزواج والطلاق في الإسلام. إن شاء الله أنكمل الدرس يسبقا في الحصة الماضية عند حقوق الزوجة على الزوج. ربي سبحانه وتعالى إننا في محكم كتابه الكريم: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ربي سبحانه وتعالى لا يتمر إرجازا مشاك أد 10 تمطات بالمعروف. المعروف دبتا معنى سلي حسن، بنادم أدي عاد معتدل في معاملته لزوجه، ولتعيدي ديكتاتوريا معس التي ترقب 8 شهور، ولتعيدي كذلك استسارت. ربي سبحانه وتعالى إنا ينغ ولت معالتت يوكره الزواجنهم على خاطر ممكن الشيطان أدي دار سجن بنادم أدي كره زوجتس. انت رب العالمين يجوديس خيرا كثيرا على خاطر رب العالمين يجومان يغلب الزواج ربحا الجرت الزوجات نسن، كذلك يغلب الزوجات وفين تلهنا وفين السعادة ميمي على خاطر الزواج نسن حسن نغرسن. لكان السؤال في الحقوق الواجبة على الزوج تجاه زوجته. يسبقنا الدرس قدعا نسيول فلهنا كنحد أهم حق السوى داي الزوجتس أسيوفر لهنا سبتها أدعى تعاملت بأخلاق حسنة ميمي مشاكل تعيشي معاس في قلق أخاطر بالعالمين يجو تمطد السكن ورجز، كذلك يجو أرجز السكن تمطد مشاك أدي عاد أماني متوفر تدارت يزم دار جاز يجتهد مش لتوفيره. رب العالمين نتا يتجاو المودة وإنما يخصجنا أن عاد نبذل في ذلك جهدا. الحق فايد السن حق التعليم، يزم أدي السن الزوج باللي يقل حق 30 اللي دي تمتص أدي عاد يسلم داس كاع غدير كاع الصلاح إن تنتهى خاصة في مستقبل الأسرة. كذلك يتواضع ويتعلم منها أهد العيب كان حد يتواضع لزوجه أدي عاد يتبي السيس معليش. كذلك من أعظم نعم الله علينا في هذا المجتمع والحمد لله نتعاشى في الأسرة الكبيرة ومثلا يغلب المجتمعات ولي يزوج آلدي وتشتدرت إلى عائلتس الحمد لله. مداز ديالك كان تاف لهنا مع الوالدين مدال كان تاف الزوجات قبل انت غتقيم مع الوالدين يزمت ديك النعمة أتوت أن نحمد رب العالمين نشكر تغلب، كذلك نعمل لدوامها خاطر تقال حكمة بتيقن حد يتوه في نعمة وليشكر رب العالمين أدي فغسيس بلا غداوي الخبر في منس ومن تمام شكر نعمة الله تعالى الزوج خاطر ديما نكلي غفص ديما تفكر باللي تمطو تسز الغرسن وانت يزوى يعمل معاي نسيبن وين كتخود العيب تخدى الدار يعمل عين نسيبن وش ناس لهنا معليش وين ماشي نسوال الحالة العامة
انتهت وسد. لذلك يبقى يقن السؤال أتلقى في مانس أديني بتغاد تجا ماشي كاد عاد الوالدينك دواسي اللي يتعاشى معايا تدارت خصن زوجتك همين الخاطر أو نخسايو سيس يعني الطفل هنا تمطط تدارت ولتكمل بتعمر واحد ميلا نخسنت كذلك ميلا نخسن زوجتك أتكملش تاش خسن بتم الصحر بالعالمين وسني جيت من لا ينتمططني بابا تشوت سلكت باش تديدز على خاطر لا غلب يعني قال ميدن المحبه ما بالسيف بصح ماشاك تمطط اتعد محبوبه للوالدين ازما يوا استسلم ضد البعض بالسيون الشتي ماشاك ان شاء الله يعني السيس رب العالمين يعني ادي رزق المودة جارز الوالدين تم الحج تم زورت يعني سلم داس التحسن مع وسيلة الدارت خاصة الماما تتواضع صن للشي حد يخبض ميدا أن الإحسان تتواضع قد ماشي غتعاد تو العيد تتواضع وسيلة مع الدارت قد ماشي غتعاد تحسن غرسن صرب إن شاء الله تحسن كذلك أتعد يعني تجس الراينسن ولا يعني ما ماتش تخص تمرت سقن شرا ولا ترقب الزاغفس ولا ترقب الصلاحودي ومني ولا كذا ولا كذا ينصح لك ساعة في مامك ساعة في مامك قرن العلماء كما تدين تدان باتا تستحفظ دي الوالدينك تسلم داسي تمطط تستحفظ دي سن شتي كذلك ميتزع لك كذا جاوي رب العالمين اولاد برره استحفظ ندتش باتا بصح يعني وسنتوشي من هنا الوالدين انك تجي ماشي غتفغم دارت لنا عيال السن لا يستجوم تجاروا مني كما تدين وتدان لذلك الزوج يزم يفهم باللي تولي تلا غفص يلزم اسيسلم دي تمطط اتعد تحسن مع وسيله الدارت اتعد تجس سوال نسن على خاطر العرت نتو العين تني لان تشنف تني لان تعاند تني لان تقبح تني لان تقبح توني ولا تحدو تقبل ولتقبل بصح يلزم الزوجه دي عاد قدوه في ذلك ماشاك تمطط تقيم الوالدينك يزماش ترقب تقيم التن يزماش ترقب تحسن دغرسن يزماش ترقب دول تشمر دوال تغفسن يزم اش ترقب تساوال دوال ازعم معسن اش تتبع هم بصح شتي من يا من جهه خز تمطط تحسن الوالدينك شتي ترقب اش تبصخوخ معسن شتي ترقب اش تعاند التان شتي ترقب اش تزقد غفسان ابدا ابدا للشق نشرته وتتربى القدوه يزم الزوج يزم عاد قدوه في الاحسان للوالدين اخاطر مش ترقب تقيم الوالدينك ولا انت ان شاء الله اتعد تبعك كذلك الحج فايت سن تغسل المدد هي العائلة وشرغ بالشال تزلت وشرغ بالشال تزلت دلعيبه برشان يعني اتعد ما مش ديما التجاوم دلهم 3 صونات تعاود 3 زبدو تعاود خير ان شاء الله اجل قدر يمانت بتوليك في البورتابل سن بتوليك في سن 3 الحمد لله والوسائل متوفره الجرافي تجي الخيط تمر دواسيس صغيره شي كل السيس المهم يزم تجد كل وسيله مشاك اخاطر دا جلبال مشاك اتشرد الوقت للشق نشره نربح السيستان ميرت الوالدين ايها الشباب ميلا كانوا تتشر الوقت لزلت مش ترقب ما ماتش مش ترقب باباش تشرد الوقت تشردين تولعيتني توجدد تقدر تلحق صلاة الجماعة تمجيدة يا خير كربي اتعد تنمرت امني تفرري يعاد توني غفتش خاطر الوالدين تشتكن لان تشرد الشباب زلان بعد تلاين تفويت لا التسمى سبدت السجارتي لا دي سبيت نتوقع عن ونيد المنكر ما مسال قصة غيط الغيرت ماذا بها ولي قد على الجهنم تسجارتي لا يتقبح مع عيب عيب عليك مش ترقب تولعيت تقبحت مع مامتش بتغسل جنتها اتكمل تحفظ غصد احفظ لاش شتوت لاش يلزم ان نعاود افكر في الموضوع يعني دزعم يا خيرك يا ربي
يعني الشاب لان أتلقيتي دبار أتلقيتي دي تتشرد الوقت الزلط يلحق زلط مع الجماعة تاو العيس كذلك تتشرد الوقت صواموني الوالدين تشخصن صواموني تخصن العائل تتش كذلك المداس البكرة للشق النشرة إلا الوال إزعلك لأن حسن السيس ساون الشباب وأنا يتصنغ بالشهر أنا يتصنغ بالشهر يناشلغ في شهر العسل همش ناس ولتيت في شهر العسل معليش تيت في شهر العسل سيدي حمال اللي كاع والخدم وين ما تشرد غبشة بكري أي بتغزو غاد تجا تتجدي قن عمل دزعلوك أين دبتا تدرب داين تولعيتني فوشور بكري ولا لاش غش بتغاد تجد بصح تدرب التت فوشور بكري أديك 10 العسل أتدول الوخدم ممكن أتسافرد مثل تتشردد العشرة تمتطول فيها أتعدى أمنية ما تشبي تترقب ما تنفع ما تدفع السكامل تتوت الكتب أظنش تجتدرتنا لاش توت لكان تجاتي بيدوا الوقت إلى الوالدين ولاد الحي تالقنسن بالسن اللي حسن غرسة تخبطت يعاد ماذا بيك أيها الشاب يزم بدي تسلم الدس العائل تتش يعني البكرة ويعني ديس بالسن تضحية صح بصح المستقبل تتشرف ومنية مش ترقب فحل تتشرد بكري ولا انتهى التولفة مني كذلك الحج في 3 سلمداس الاعتماد على نفسها في القيام بالشؤون المنزلية يعني يلزم السلمدد أتعد ترقب أين خدام تدار دلمني ولا لا مع ستي والعين تداد نتين ولا لا مع سيست ماتش إناس جيمان تلد واحد النم 4 حتى نمرت إناس أنا غتف دا خدم كاع خدمت دا سيرني سمورة دا سياق دا مودي قاعدة نيلان سلم دا سبدا تعتمد في منس هامي على خاطر التعيدة تفقد استدارت أو تربيته يشتاش تنفع في المستقبل بتتمطط فحلة بتتمطط قفزة يعني تنظف تقومس العمل المنزلي الشات تعمر دوحدتش الشات تعمر دوحدتش تفد نعمت بصحبتها سلم دا سر خافت نغا حاسب نغزقاو العياط نغس كامل تتقيمي مع البورتابل ان تتقيم تزقاس استعد شنو غتعمر وحدتش اش تجوجر مني زدا تعد شتي تموديل زدا تعد شتي تسيقد هامي سلمدة مني لا تقرمة توت لي الصوارد الخيال دلواقع لان يرجز تشت كان العائلات نسن سيعمر واحد نسن هامي على خاطر سي تطمطط دارت العيال يعني وسي السلمد والتربي خاطر ماشي غتشرد اتتشر العيف ورجاز تمططني تجو كاع بهاياس العيف ورجاز رب العالمين تقدر الحكمة السنين الرجال قوامون على النساء تا ارجاز ماشي غادي يستر تمطط اتتشر كذلك سلمداس مش كتعاد يعني في ازيائها وفي لباسها اتعاد يعني تسات تغروم تسات المحارمس تظهر بظهور محتشم يعني اتعد تجل قدر يمنس ولتجي التعدية ولتجي تخالف ولتجي ان لان يتخلف الدين ناس تدارت العيال احترم ايمان إمارة الصفة أزايت قنتيش برديكولتي تغروتي نرعانت الظهر يرعابت كوني تقلت الحياة ولاد ربولي قبل أموني تامطوت إزمت السن باللي ضصيف النغ تجرست وسيلي التعاد يعني تسشنا يعني المفاتين نس ينحرم نص وسيلة مع استدارت الصيف نغتاجر سيزم تشبر تتعدل الدبوز يزم دي عاد يزم ادي عاد كان شروم سيت بياند يلزم الدرس دي عاد يودن
لا غالبة توتني وديك الوقت يعني كنت قلت الدين ثلاث صارت تدار إن شمار لا مود للشقن وسراويل ما شاء الله ماشا كتقيم سات الوالدينك السيقان السرعان قلت الدين كيف تخدم ما جدا باش قبل تاو العيت وتدارت وتنجم لا شو تشير ناماني ايها الشباب بتتخصم رب العالمين ونيوش لهنا بتتخصم تقيمتي دار العيال احترمتي من النوم يعني والتجا العيل تجت عتسقط قوضا سيخسان السيماماتش نغ إباباتش ساون تعديتو على خاطر ولاد الحيط تسقط عدو السن التفدي منتش إيمانتش وحدتش بتتربي تتفلح شمت بتتربي تتفلح يا إن شاء الله اشتربى تروى تشفوها مني بتا بصح جيت تجاني تخص إنك تتربي تتفتع ديت استعد ولا التروات زي غاش تشترى مني زي غاد عند المسن وشرمت كذلك بتتخزى تاع طمطة تشغل الوالدينتش دربت في خدام او يزدا خدام نفهم عمامتش مش كتعتجا خدمت الدارت يعني رغبت قيمة الدارت المرأة الصالحة تنيلان تجا أقيمي غرسن دلمني تخمم داخل ما تفر ترقبه وفغني غير بت الله غالب محتم سماني أماني سورجاز وش استفيرين جسلمني إنا سودي أودي سعادتي وكنشي الشمي مثل تخزا قيمة الدارت والتجابدة المدي حويسن أخاطي تزد سيسن كله شرين يعني صح اللي كان نرقب تجاوزات تولعين وصلنا تلان درب كنت تلان تيحونا بصح رقبة نشي اللوم فرجاز الوسود والشتوات لان يرجزن لان إني تربان ربي يرحمه وتربى قعني لك نرقب تمطات دي غولاد اللوم في رجزن دواسي يخصبرك اما تمطط مسخره سلمداس انا غس سلمدا تيجورديس سلمداس قيمه دارت التقييم سلمداس يحوسنا تحوس كذلك قال اصحاب الحكمه تمطط ميل للشخ دم تدارت تلقيدان انت يزيدين الكوس من اللوزنت ابدا ندق في بعضهم خاطر الفراغ يعر تواد الفراغ يعر ربي يرحم إدماما إلا أنت جنت الموفمون تدارت تدارت الله يبارك كاع وتحسي كاع الوقت يجور كل حد سوى خدامس كل وني الفضل ماما مسح الشاب يلزم عاد نتا يدز ما سلوى مني اسيوش تيفيريني ما مس حمالي كيما جا خدمت الدار واللي محتاج الوان غاد نكلي دريال ساون خدامو حمال لك نشي غير بيا مشاك طمطو تتفل هنا حمال لك يما يعني وفرص خدمت الدار خاطر الوالدين تشتكان نشتي والعيني ما ربطها سيق مود اطس تلفزيون اندي بتلا تجنات ليش تونا توات ولد بريدو انقي معاه يدبابا نغيز عليك نحكان بتتوغ يعني تدار ما تشتوغنت يتوغديس نتاع زمن القران يتوغديس نت ازبطا يتوغديس نتاع خدام يتوغديس نتاع بكر نشي بتن توبلا هامي كل شيء بدل نشني النخس ساعة شيني قحط لا غالب هذا ما تبدل حما كي قال هذا ما تبدل كي درجز اتنجم اتوفر دا خدام تدرت غير بتشتي ولتغسل بصح تسيبدا سنت يتمطط داني خسنت كلش فرجز ربي وشيني الرجال قوامون على النساء بطل كلش فرجز سايني قل حد اشتسكمت تحملت فرجز حتى مطط زدي غنسيو في تمطط اولنا حمالي كلش فرجز كذلك الحق الثالث التي لتمطط ورجز حق النفقه ففي مسند الربيع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نفقة الرجل على أهله صدقة يعني يزمد يفهم الزوج باللي دل واجب غفص
ماشي كاد يخدم في مانس دل واجب غفص ماشي كاد يصرف في العائلة الترواس يسن باللي أول المصروف الدويني تزعمت رب العالمين استياري صدقة الرسول صلى الله عليه وسلم قال لهم الخيار من الصدقات أيوة غتوجد في حياتك يعني تكف 2 المصروف غتويد لتدارتش ميمي راه ربي نتاس نداوي الرزق نسن مصح ربي ناينا ارجاز هاد ينفق ساعة تلقي ديك نحد عنده مشحاح ومن بعد شيني تدار تقديس المشاكل المشاكل سبت التسان سو شحي سو بخال اصرف رب العالمين غادي يشمر المشاكل تدار ادي قيم كل مقدار ومقداره ففي مسند ابن ماجه يسازق ورجزي الرسول صلى الله عليه وسلم إن اسمها حق المرأة على الزوج إن اثبتت التي لي تمط الحق دي ورجز إن صلى الله عليه وسلم التشش سوانيت التصيرت سوانيت ترد معناه ربي جو أماني حد رزق محدود حد رب العالمين يوسع غفص ربي يوسع غفص تهلا بدون إسراف ربي يجو الرزق محدود يجور شتي الزمان بصح أني لكان توابل السيس أرجاز يعني لا إله إلا يقل المراد لأن في المجتمع صح الشامن الترقيتي سلك عليا ونسلك عليك يلا إلا لي قرقوتي إلا يتطلع ديمانس وسيلة درت جدي الشدغاغن ونيد المنكر كيفاش يجولك التات في الطباخ عطتها اللي ديما تجدت تدارت اللوزن ما نتجي الانسانيته وني ديك الشيء لانه تقبل لا العقل لا الدين رب العالمين الرسول صلى الله عليه وسلم قال غموني قال اني غتشد يرجز شيس تمطط تروج اني غترد سيرت نسيس المعنى والتجتي تيمانج تهمل تنتين على خاطر من أكبر الكبائر يقن حد أد يهمل العيل تس في النفقة كذلك الرسول صلى الله عليه وسلم في خطبة حجة الوداع يوصص في مطاط يغلب سواني أغني نديس اتقوا الله في النساء اقدت يا رب العالمين دي تمطاطنهم أيها الرجال على خاطر الحق الزواج يتفقد النيت مش معني قنحد يسمر قد العيل تس إلا دي يسلك الدنيت قبل الآخرت خاطر تؤوني دي قنشة لأن لا يرضى عنه الإسلام إن اتقوا الله في النساء ولهن عليكم إلين الدجوم وني دول النبي صلى الله عليه وسلم إلين الدجوم يرجزن إلين الدجوم أدشنت إرضنت بالمعروف كذلك سواني لا يدخل في النفقة الواجبة العلاج رب العالمين يقدر في العائل يقن المرض إزمة تجد لهم هامش تشمي تمرض تتجي ديما تجد لهم أتزود الوطبة أتزود المستشفى بتربي قدريك العملية تلي تحبر داس مسحتها مطط جيت سفرة هامي سماني انتهى تتشيل في نسيبنا زنتين الدوان وني دلعيبة برشان يقن حدد عاد يتكى في نسيبن خير ان شاء الله رحت سمارت شغانيف ابدي تشليت في نسيبن نتين الدوان تمطط شتي بتتنفعات لا الشبدن ما عليها شينا بترب العالمين يقدر غفص يقن المرض دز علوك ولتنجمد زقاويك لاني مسلمن 13 الا الزكاة كل شيء لا بصح جيت دلهم تمطط 3 رخاء يعلم بها ربي ما على بالو والو لا يتسرق نشرنا او نقصح نولاون اتوت اوه سيلا ما نمسلم خاطي يمسلم اوه امني ابدا يمسلم ماشي غير تجا الصحة دلهم كذلك يتجا الصحة نطار وسط نططس دلهم كذلك سواني 30 اللي تمطط دي ورجز من الحقوق حق السكنة تيلي تمطط التعمر
تيوني الحق يعني القانون ربي القانون العباد ايوات الزعلك اللي تخدمت في مانتش رعف وغيلتش السن الواجب غفشة تستعمر طمطط باتت وشي داس لهنا تقبلت تعمر مع الوالدين نشد الخيار بصح بات ولتو في لهنا غروم السن دراع اللي كاس تحبرض دا شري دا حبر دا صغا دبراسك تلايريتش يزمت تعمر الواجب غفش مش كتعمر رب العالمين ينانا في القرآن اسكنوهن من حيث سكنتم سعمر التنت ما نتشي غتعمر مشتون معناه رب العالمين يوسع غفش تجدس يقل محل محترم للخيار وغرتش ما عندكش على الأقل أدي عاد غرس يقل المحل يعني أتحفظ من الحر والبرد عندني تقارت مسلم كذلك سواني ثلاثة اللي تمطد دي ورجز والتزدرت لا في المعاملة ولا في النفقة ولا في السكنة أخاطر رب العالمين هنا فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف تمطتش وشي اللي شرعنا تزدرت الطفت المعروف حسن غرس والتزدرت النصيبة ستقطع في منس هم الدراع تقيم مع بعضنا اما مش كتعد زرت الرلبلت من اكبر الكبائر ادي عادي حتى مطت يعني تلقيس تضرت الجرطس اسكامل بتا الاخلاق بداوي بتا تيتا بتا الماني ثلاث زوال إنا يشرب إنا القرآن واضربوهن ما شاء الله يعني ليت تسجل في القسطة الرسول صلى الله عليه وسلم العرض دجهم دويشات تمتطنسن إذا بتغطيناد ربي بتيناش في ضربوهن إلى غرز المراحل دي غنسي الغرز بتيك تضرر تخيك اكتيتا لا دابس دي غنسي الغرز مصحة تتفضل زرقت تخير إن شاء الله ماني توفي ضماني واش تيش لا القانون ربي مش كتوت تمطط يعاد ربي نانا الحق تمطط وتصدرت بتا تنجم غفسين دائما وتنجم ناس حظت في منا كذلك الحق الاخر يتلاتي لي تمطط دي ورجاز ادي عاد غرس الغيرت ياتوات يزمد عاد غن الغيرت في تمطاطنا يزمد تعادد اتعاد تجد كل وسيله مشاك استحفظ الخلاقس تحفظ المكان تحفظ الاسلامس سبتها المراقبه يزمت السند منايو تخولوط يزمت السند ماني تجور يزمت السند حبيبين زيد منايو هامي على خاطر كان يقتل الوقت صعب يعني تلقيس يقن حدي لنا شغل 60 زال نغلى شغل الغير في تمطاطس يقن المناكر انتصار انت مدينة ربا يفرج توات ربا يفرج سبتها سورجاز كل شيء يدول الفرجاز قلت نجم تقوم تستمطط حماك راح قيم تعدون جات تزافي مانس انطلب رب العالمين غادي يشرحوا لنا الاسلام اجان غتوت نتسلايس يا ربي نتسلايس يا الرسول صلى الله عليه وسلم على خاطر قعنا نتصارن المشاكل في المجتمع سبت نسند الجهل سبت نسند وقل ندفري القران اندول القران اندول تمسني اني جرس العلم ربغني شمر دنيا الاخرت ونسال الله التوفيق والحمد لله رب العالمين. اختم اللهم لنا بخاتم الصالحين السعداء واغفر اللهم لنا ولمن صلح من ابائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.